رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. السلام عليكم. أمانينا تسبق تهانينا وفرحتنا تسبق ليالينا، ومبارك الشهر الكريم عليكم وعلينا، وتقبل الله منا ومنكم. مرحبا بكم في قناتكم قناة الهادي سمارت فون. اليوم جئناكم بتسريبات حول هاتف سامسونج جالاكسي نوت 10، حيث سوف تعلن شركة سامسونج عن هاتف سامسونج جالاكسي نوت 10، وهو الأخ الأكبر لهاتف نوت 9. والهاتف سوف يتميز بشاشة 6.66 بوصة وله نسختين، بمعالج 8 النواة وآخر رباعي النواة، وبطارية 4100 ليثيوم. وسوف نستعرض المواصفات المتوقعة للهاتف على قناة الهادي سمارت فون بناء على التسريبات. مواصفات هاتف سامسونج جالاكسي نوت 10 المتوقعة: أولا، شاشة 6.66 بوصة أي 16.92 سنتيمتر. ذاكرة تخزين داخلية 64 جيجا بايت مع رام 6 جيجا بايت. كاميرا مزدوجة 13 ميجا بكسل زائد 13 ميجا بكسل بفتحة عدسة متغيرة من f ل 1.5 ل f على 2.4، تضبط نفسها حسب الإضاءة. الكاميرا الأمامية الدقة 8 ميجا بكسل، فتحة العدسة f ل 1.7. يستخدم ماسح ضوئي، يدعم الشحن السريع. الموبايل بأندرويد أوريو 9 مع واجهة سامسونج إكسبرينس، يدعم كل من مستشير الضوء ومستشير القرب ومقياس التسارع والبارومتر، إضافة إلى البوصلة والجيروسكوب. مزدوج الشريحة نانو سيم، يدعم كل من شبكات